موجود نذكر مكانه. Jean Jaurès. في جون جوريس، لا يستجيب لادنى الشروط الصحيه، لا يستجيب لادنى الشروط الصحيه، ما تتوفرش فيه لا ادوات عمل لا ظروف عمل صحيه، ظروف سيئه جدا. تم حجز العديد من ادوات العمل والخضر والواحد لعدم استجابتها للظروف الصحيه. اكهو، تصورهم هذوك. ادخل ادخل، شوف. تكلم مدام، ايش هوني؟ يا مدام، ايش تكلم؟ احنا نوروك هذه الهريسة، هذه الهريسة تم معناها قدمها. اتلافها على عين المكان. اي مدام. صدقني، خليني نحس نحضر علينا، ما نجمش هكا. يتكلم. ها؟ انت صورتم ادوات العمل، انت كنت عملهم بال détail. ادوات عمل قديمة برشا، ظروف عمل زاده سيئه جدا. شو معناها اتلاف الهريسه؟ هذه الهريسه ياكل فيها المواطن التونسي. هذه الهريسه ياكل فيها المواطن التونسي، تم اتلافها. شوف كيفاش كانت خامره قبل، اي خامره خامره. خامره. Oui محمد راجل بجريداي. لحظة نمشي. باهي، يقف غادي كان يجي كاي. لحظة، خرج من جون جوريس. باهي. صديقي، شنو هي قيمة المحجوز؟ زي فيسع فيسع فيسع. هو حجزنا الفلفل هذا والطماطم، فهمني، في حاله صحية رديئة جدا، فهمني، وكيف كيف يقليو في الطماطم، يقليو فيها. شوف. يقليو فيها في الحالة هذه، شوف الحالة فهمني، كيف كيف هذا قصة، هذه خط طعمية، سلطة. معناها عبارة زيت تاع كرهب. هي اكثر من تاع كرهب، هذاك تاع 90 ما عادش فيه. هاي الشيشة خرج منها، هاي.